اتكلمنا كتير قبل كده في موضوع الزيوت بتاعة العربية، بس المرة دي الموضوع مختلف، وهنشرح يعني ايه مواصفة الزيت وتفرق ايه عن بعضها. والمواصفة هنا مقصودش بيها لزوجة الزيت اللي بتبقى عبارة عن رقمين أو 3 وفيهم حرف W، لا، أقصد المواصفة التانية اللي بتتكتب على الزيت واللي ممكن تلاقي منها نفس الشركة بتصنع نفس اللزوجة بس بمواصفتين مختلفتين، وكل جيركن منهم ليه مواصفة معينة وبيشتغل على عربيات معينة. الفيديوهات دي هتبقى عبارة عن 4 أجزاء، في كل جزء هنتكلم عن تصنيف مواصفة من المواصفات، وفي الجزء ده هنتكلم عن تصنيف ال API وهو معهد البترول الأمريكي للزيوت. والتصنيف ده زي الصورة كده بالظبط. التصنيفات دي فضلت تتطور من سنة 1980 لحد وقتنا دلوقتي، ودلوقتي وصلنا لتصنيف ال SP اللي هو معمول للمواتير اللي تم تصميمها من أول 2020. التصنيفات اللي من أول SF لحد SH وكان في قبلهم شوية كمان، دي تصنيفات عفى عليها الزمن وقدمت خلاص وما بقاش تلاقي زيوت عليها التصنيفات دي من أساسه. وباقي التصنيفات بالنسبة لمعهد البترول الأمريكي حاطين عليها سنين الموديل بتاعة العربيات فقط بدون الدخول في أي تفاصيل تانية، ما عدا بس تصنيف ال SP كاتبين إنه ده معمول عشان يساعد في مشاكل البري إجنيشن أو الاشتعال المبكر للبنزين، وكمان لحماية سير الكتينة، وده بالنسبة للعربيات اللي فيها كتينة جنزير. بس هل معنى كده إن أنا لما أروح أشتري زيت أدور على أعلى مواصفة وخلاص؟ ما هو أكيد الزيت اللي تصنيفه SB هيبقى أعلى من اللي تصنيفه SN. الإجابة هنا لأ، وغلط أصلا إنك تروح تشتري زيت مواصفته أعلى من مواصفة الزيت المطلوبة لعربيتك. طيب ليه غلط؟ لأن تصميم المواتير دايما بيختلف، والصانع بتاع العربية عارف إيه الزيت المناسب لعربيته، فممكن الزيت اللي مواصفته أعلى ده مش بالضرورة يكون أأمن، ممكن مثلا يكون فيه إضافات أقل، وده علشان تصميم معين في العادم بتاع العربية عشان ما يأثرش على علبة البيئة. وممكن يكون العكس، فلما تروح تستخدم زيت تاني هيضر الموتور بتاع عربيتك أو هيضر منظومة العادم بتاعت عربيتك، وبالتالي هيبوظ لك علبة البيئة. فالأفضل إنك تلتزم بمواصفة الموتور بتاعك اللي موجودة في الكتالوج، لا تزود ولا تنقص عنها. ده كان أول تصنيف معانا من تصنيفات الزيوت. استنوني في الفيديو الجاي هتكلم عن تصنيف الإيسيا، اتحاد مصنعي السيارات الأوروبية، وده من وجهة نظري أهم تصنيف من التصنيفات. ما تنساش اللايك والشير والفولو.